بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اخواتي اصحابي متابعيني الكرام، يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وسعادة. الله يا خطيب، هو ده الهدف؟ هي دي ضربة الجزاء اللي جت في الجون؟ مش ضربة جزاء امام عاشور. هي دي الحرفنة، هي دي المهارة. كل الناس من الصبح تتكلم عن بن شرقي، وهوب مجد الجدواني يقول عودة ابن النادي الاهلي للنادي الاهلي. حمد لله على سلامتك يا تريزيجيه. تذكروا اول فيديو انا عملته لكم بعد ماتش باتشوكا، قلت لكم ايه؟ قلت لكم تريزيجيه يرجع يكمل كاس عالم ويمشي، الكلام ده ما ينفعش، مش هيلحق، فيرجع 5 سنين. ياه على الهدف، عودة تريزيجيه ده هدف عالمي عالمي. كنت اتمنى ان يبقى من الاول، بس تمام زي الفل. تخلص في تركيا وتمضي ويطلع يسافر محمد رمضان، يمضي يخلص ينهي. لا، كل حاجة في الصفقة دي رائعة. الصفقة اللي تخلص زيه زي أحمد رضا، تك تك كلمتين وبس. صبح محمود الخطيب اللي ليه كل التقدير والحب مني، يطلع على رئيس بتروجيت يخلص يمضي يجي الولد تمام، يكون في التدريب. ايه الثقة دي؟ ايه الثقة دي؟ بس خلي بالكم الفلوس بتتكلم. المهم بقى والفلوس بتتكلم، ويبقى معاك فلوس تقدر تستغلها صح، معاك امكانيات وتقدر تستغلها صح، وتجيب لعيبه صح. الاهلي محتاجهم. وبرضو ما زلت اتمنى ان بن شرقي يبقى موجود في النادي الاهلي. جمهور النادي الاهلي، مع احترامي طبعا للجمهور نادي الريان والجمهور الدوري القطري كله، لكن جمهور النادي الاهلي ليه طعم. بيخلي ده حسين الشحات اللي خد احسن لاعب في المباراه امبارح. انا كان بقالي مباراه واثنين وثلاثه بقول لكم انه مش عارف يعمل عرضيه، فالهدفين الاثنين اسيست منه من الجمهور. اداء حسين الشحات جمهور. الجمهور يخلي اللي ما بيعرفش يلعب يلعب، ما بالك بقى انك تكون بتعرف تلعب. اتمنى ان اشرف بن شرقي يجي النادي الاهلي، واتفرج اشرف بن شرقي وتريزيجيه الاثنين مع النادي الاهلي في كاس العالم. دي ضربه قويه، ضربه معلم كبير، حريف كبير، ليه احلى تحيه مني. وياه لو اشرف بن شرقي بصفقه المهاجم السويسري يجي هو كمان، كوستا او كويستا يجي، خلاص استمتع. ده الاداء اللي هيخلي جمهور الاهلي يرجع يملى الملعب تاني زي مباراه بيراميدز. هو جمهور الاهلي هيبقى عايز ايه؟ تيك تاك. تريزيجيه في النادي الاهلي 5 سنين. الزمالك تريزيجيه كان موجود عايز يخلص ما يخلص. بيرسيتاو موجود عايز الزمالك يروح يخلص معاه يروح يخلص. حتى دلوقتي ما حدش هيتكلم على اهميه عوده ديانج. الاهلي بيقوي نفسه بيقوي نفسه. وانا بقول لكم حتى لو اشرف داري مش عايز يكمل، ولو يحيى عطيه الله مش عايز يكمل، الروح المعنويه لما هتزيد وقوه الاهلي المدافعين هتتحسن. كنت اتمنى ان حمزه علاء يكون في حل، لسه في وقت. اتمنى ان يكون في حل مع حمزه علاء. اتمنى ان حمزه علاء يستحمل شويه. اتمنى ان حمزه علاء يوافق وانه يمضي ويطلع اعاره زي ما هو عايز. اتمنى ان الاهلي ما يخسرش حمزه علاء، حارس قوي متميز، والفريق القوي انه يحافظ على كل الاوراق في كل المراكز. مبروك للاهلاويه وللاهلي والبيبو. الله عليك يا خطيب، احلى بيبو.